بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. الشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. القمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. النهار إذا تلاها. والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. السماء وما بناها. والأرض وما طحاها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. وتقواها. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود. إذ انبعث أشقاها. إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله. قال لهم رسول الله. ناقة الله وسقياها. ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها. كذبوه وعقروها. فدمدم عليهم ربهم. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقدر. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. ألن يقول أهلكت مالا لبدا. هيا اقرأي. يلا. لا أقسم. لا أقسم بهذا البلد. ها. أنت حل بهذا البلد. ها. وو. ولد وما ولد. أحسنتي. لقد. لقد الإنسان في. في كبد. ها. أيحسب أن لن يقدر عليه. يقول أهل مالا لبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أقول أهلكت مالا لبدا.
أيحسب أن لم يره أحد. هيا ندعو لإخواننا في فلسطين. اللهم كل أهل فلسطين عونا ونصيرا. آمين. وبدل خوفهم أمن يا رب العالمين. آمين. اللهم احرس أهل فلسطين بعينك التي لا تنام. آمين. اللهم اجعل لفلسطين النصرة والعزة والغلبة والقوة والهيبة يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. آمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. آمين. اللهم حرر المسجد الأقصى الأسير. آمين. اللهم اجبر كسرهم. آمين. واشف مرضاهم. آمين. وتقبل شهداءهم برحمتك يا رب العالمين. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم إنا لا نملك إلا فلسطين إلا الدعاء. يا رب لا ترد لنا دعاء ولا تخيب لنا رجاء وأنت أرحم الراحمين. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك يا رب العالمين. اللهم اجعل نار المسلمين تحرق الأعداء. اللهم انصر شعب فلسطين على أعدائك وأعدائهم اليهود يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.